السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواننا المتابعين. بالنسبة للأخ هنا يسأل انه عنده بلابل اثنين جايبهم سوية صغار، بعدين فاصل بيناتهم من شوية كبرن، فاصل بيناتهم ماخذ واحد عند الثاني، وبعدين مرجعهن فبدن يتعاركن. يسأل انه هو شنو السبب ليش تعاركن هالشكل؟ شوف حبيبي، بالنسبة لهذا البلبل طبيعته يعني بداخله غريزة من رب العالمين، هو أول ما يبدي يعتمد على نفسه، أول ما يبدي يتعلم على الأكل، يعني يبدي يعتمد على نفسه إنه هو يعلم نفسه إنه هو يجيب الأكل، ما يعتمد على أمه يعني أو اللي يزقله. هذا شنو غريزته؟ مباشرة أول ما يفكر هو إنه يستولي على المكان اللي هو بيه، حتى لا يجي بلبل ثاني يشاركه بالأكل، يشاركه بالتزاوج. هاي طبيعته يعني، هو هاي غريزته هالشكل، لازم يحصل له مكان يستولي عليه ويسيطر فيه. فأوتوماتيكيا هو يعني هذا الطبيعة مالته هالشكل، يعني مو مثلا انه البلابل اللي عندك به المشكلة او هاي، لا، هو هذا البلبل هاي طبيعته وهاي الغريزة اللي بداخله.